نرجع تاني لوقت الاحتفال، ومع مرور الوقت كان خلاص كل اللي عمل الواجب بدأ يمشي. وفي الوقت ده عبده بيقول لوالدته ولزوجته انهم يروحوا، وهو هيقعد شوية مع اصحابه وبعدين هيقعد مع ابن عمه يظبطوا فلوس النقطة ويحاسب القاعة على باقي الفلوس بتاعتها ويروح. وفعلا يخلص كل ده ويخرج هو واحمد ابن عمه عشان يروحوا. والساعة 3:30 الفجر ندى اخت عبده بيجي لها تليفون من احمد ابن عمها بيقول لها: الحقينا يا ندى، انا وعبده طلع علينا ناس وسرقونا، واحنا دلوقتي رايحين على مستشفى القصر العيني. الحقينا. وبعدها الخط بيقطع وندى بتحاول تستوعب ايه اللي ممكن يكون حصل، وفي ذهول ومن غير ما تحس تقوم تلبس وتنزل مع والدتها ويروحوا للقصر العيني. واول ما يدخلوا يلاقوا الشرطة في المستشفى والدكتور بيقول لهم البقاء لله، عبده مات واحمد في العناية المركزة. الصدمة بتخلي اهل عبده في حالة ذهول، ومهما وصفت لك حالة والدته مش هتقدر تتخيل. ابنها الوحيد اللي كانت معاه وفرحانة بيه وبخلفته من كام ساعة وراح غدر، وهو لسه ملحقش يشبع من بنته اللي استناها 5 سنين. والفرحة اللي كانت موجودة اتطفت والألوان كلها اتبدلت بالأسود، ولأن عبده كان واصل للمستشفى بالفعل ميت وأحمد بين الحياة والموت، فكانت شبهة جنائية، وده اللي يفسر تواجد الشرطة في المستشفى. وطبعا الشرطة في وقت زي ده راحت حالة أهل عبده اللي كانوا في صدمة، وحتى أي سؤال ليهم مش هيكون ليه أي إجابة واضحة. فالشرطة كانت مضطرة إنها تنتظر الشاهد الوحيد إنه يفوق وحالته تسمح بالاستجواب. ولحد ما ده يحصل كانت الشرطة لازم تبدأ تحرياتها عن عبده في شغله ومحيط سكنه، ويعرفوا هل ليه أي عداوة مع أي حد. وطبعا الإجابة معروفة، وكل اللي كان بيسمع الخبر كان بيتصدم. وبما إن عبده سيرته طيبة فكده يبقى الدافع الوحيد هو السرقة،